علي والله العمه من شدوي كنا تسودنها تخرب بيتها. وحق رايه العباس هاي جيراننا صار سنة متزوجة، وجت عمتها قالت العمه ما صار عندكم شيء؟ قالت لا عمه خير من الله مسوين سلفه بالشهر 10. قلت لها خيبه يا سلفه يا طرقاعه السوداء، ما حبلتي ما صار بيك فراخ، راح تظلين هيك السبب منك منه. قلت لها عمه منين اجيب الفرخ؟ انزله من سوق بلاي، اجيبه من السوق. قلت لها غير عندك رجال. قلت لها عمه يا رجال يجي من الشغل يتعشى ويسبح وينام على الشربايه يتلفلف بالازار ويقول لي هيك مني يشفنوني وينام هالنومه نومه للصبح. قلت له صوتك انت ما بيش فايده، سوي له مقالب ضحكوا وياه شاقي زلمة يحب المقالب يحب الشقة هاي سوالف الزينة. قالت لها يعني سوي مقالب؟ قالت لها راحت للسوق واشترت دمية ماجنيه كاملة، اظافر ورجلين ومشعره تعال والوجه مسحب. وجت بثنتين بالليل رجال نايم بامان الله ومتلفلف، وجت فززته وشيتت فوقه نامت، هو دبه ماشي شمط على روحه وهسه شل الرباعي تعال لي انضرب بدماغه سودا، وبعد ما بيهاش كلش، رجلي بادت دي بادت شل الرباعي، وهسه حولوه لابن الرشاد بالطابق الاول مسودن يقرط حصو. هاي المقالب مالتشن لو تخلي المسهل بالشربات وتفشلينه قدام جماعته، لو طقينا بطاوه على راسه هو ربع بني ادم، لو تلبسين لك دمية تعليه وتفززينه هو ضال كلش طير الهضم. هسه تموت تباع عن المسلسلات التركية، هسه تمو 24 ساعة تباع على هاي المسلسلات الهندية والمقالب الزينة والحياة الزوجية. هي هاي مقالبك؟ يعني شنو انت مثلا 24 ساعة تباعين افلام رعب؟ ولك هو عيشه يو رعب، طرقاع لفتك ولفت عمتك ما خلتك على الاولية، لو باقي على التلفلف بالشرشف وقايل لك هاي تشفنوني ولا هاي السالفة الغمة. هسه هالترملت وهي عايشه قاضيتها بين ابن الرشاد للجملة العصبية للبيت، نوب هي تسودن الدهر صابك صاب عم.